السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي، نتمنى تكونوا بصحة جيدة ويوم جديد إن شاء الله. فاليوم إن شاء الله بإذن الله غادي نتقاسم معكم بعض الوصفات اللي يقدر الواحد يفطر بها في يوم العيد إن شاء الله. فأول إن شاء الله وصفة بإذن الله نقسم معكم وهي كحك اللي تديروا الوالدة ديالتي وسميناه كحك لاله عيشة. فلهاد الوصفة هذه نحتاجو بالنسبة للعجين ربعة من الطحين، قليل من الحليب، قليل من الملح، ملعقة كبيرة من خميرة العجينة، ملعقة كبيرة من الزبدة، وكذلك ملعقة صغيرة من بودرة النافع. وبالنسبة للحشوة غادي نحتاجو قليل من اللوز اللي محمرناه وهرمشناه، قليل من الزبيب مع التمر اللي طيبناه في واحد المقلاة مع ماء الورد تتعسو وحسينا بداك التميره ديالتنا فتات وداك الزبيب فتا، وكذلك ملعقه كبيره من العسل. وبالنسبه للتزيين فنحنا تنحتاجو بيض نتاع بيضه وقليل من الزنجلان اللي شويه سخناه في المقلاة. وبالنسبه للتزيين فاحنا تنحتاجو هاد القرارس هذا. فبقاو معايا تتشاهدوا طريقه نتاع تحضير العجين الكحك. فبالنسبه للعجين ان شاء الله باذن الله فحنايا تنديروا الطحين ديالنا وتنزيدوا عليه الخميره وتنزيدوا عليه القليل من الملح وكذلك قليل من بودره النافع وملعقه كبيره من الزبده ديالنا، وتنجمعوا الكل بقليل من الحليب الكافي حتى تحسوا بديك العجينه ديالتكم تجمعات. فما نقولكمش سيداتي سادتي فهاد الوصفه هذه تجي زوينه. فحنايا معروف ان الكحك فهو كحك وجدي، بالحق حنايا درناه بطريقه حدا اخرى وهي الكحك مكناسي. فمن بعد ما جمعنا العجينه ديالتنا فحنا تنحاولوا نديروا دي بول على هاد الطريقه هذه. فمن بعد تناخذوا ديك الحشوه ديالتنا وتنحاولوا اننا نقطعوها توفي. من بعد تنزيدوا عليه ديك المعلقه د العسل وتنزيدوا عليه داك اللوز اللي مهرمش وتنخلطوا الكل. من بعد تنحاولوا نديروا دي بيتيت بول بداك الخليط. غادي نبداو الطريقه نتاع توريق العجينه. فحنا تناخذوا ان بلا بلاستيفي وتندهنوه بزويته، تنقبطوا العجين على هذه الطريقه نطلقوه. من بعد الحشوه ديالتنا تنحطوها بهذا الشكل وتنقبطوا لو بور الاولاني وتنردوه لليمين ولو بور الثاني تنردوه لليسار وتنحربلوه بهذه الطريقه. ومن بعد تنحاولوا دوك الرويصات نتاع لو غولو ديالنا تنلاقيوهم على هذا الشكل هذا، وتناخذوا داك الملقاط ديالنا وتنحاولوا نديروا قرصات في الجانب بهذا الشكل. وبيان سور لا بارتي لي دو بور لاقيناهم تما تنقرصوا مزيان باش ما تحلناش العجين، وتنقبطوا ندهنوا بالبيض نتاع بيضه وتنفندوه في داك الزنجلان وتنحطوه في اللاطه ديالنا غادي ندخلوها الفرن. فتنتمنى ان هاد الوصفه هذه تكون نالت الاعجاب ديالكم وغادي تجربوها ان شاء الله باذن الله. بالنسبه للوصفه الثانيه فهي الريفه د العيد بطريقه نتاع الوالده. فاللي هذا نحتاجوا المقادير التاليه: نصف كيلو من الطحين، العسل، صفر بيضه، ماء الزهر، وقليل من البودره نتاع اللوز بهاد لا كونتيتي هذا، وقليل من الزنجلان المحمر، الزعفران الملون، حبوب النافع، عويدات القرفه، كأس صغير جدا من الزبده الدائبه، وقليل من بودره نتاع النافع، الملح، ملعقه من الخل، السمن، قليل من السمن، والمسكه مطحونه بشويه نتاع سكر، خماره، وكذلك السكر بنكهه الزهر.
بقاو معايا تشوفوا المراحل تاع ديال الرغيف. بسم الله. فبالنسبه اول حاجه فحنايا غادي ناخذوا داك الحبيبات نتاع النافع، غادي ناخذوا واحد لي زونفيرون تاع 3 العويدات الخرفه كبار وقليل من الزعفران، وغادي نزيدوا عليهم بيان سور كاس كبير من الماء، وغادي نخليهم يغليو حتى تنحصلوا على هذا الخليط هذا مكتف، تنخليوهم حتى تنحصلوا على هذا الخليط. بالنسبه للعجين ديالنا فحنايا لازم ناخذوا داك الصفر نتاع البيضه وتنزيدوا عليه ملعقه صغيره من الخل، وتنزيدوا عليه قليل من الملح، وكذلك قليل من بودره نتاع النافع الطحون. بالنسبه للمسكه اللي طحناها مع شويه نتاع السكر وشويه نتاع السمن، وتنزيدوا ديك الزبيده اللي ذوبناها، وتنزيدوا ديك الخميره المنكهه بنكهه الزهر، وكذلك ساشي نتاع لا لوفور، وتنزيدوا داك الخليط اللي طيبناه وصفيناه، تنزجوا داك العناصر حتى تنحسوا بان ديك لا لوفور وديك السمينه كلها تجانسات ودابت، وتنزيدوا داك نصف كيلو من الطحين. فتنحصلوا على هذا العجين بهذه الطريقه. من بعد تنزيدوا الزهر، فبيان سور الا كان عندكم الزهر مقطر في الدار تستعملوه، سينو حنايا تيعجبنا نستعملوا الزهر نتاع دار بالعمري، فهو زهر ممتاز جدا تنصحكم به في الوصفات ديالكم. وتنبداو تنزيدوا بشويه بشويه حتى تبدا داك العجين ديالنا تيقبض راسو. فمن بعد ما درنا لي بوتيت بول بالعجينه فحنايا تندهنوها بشويه نتاع الزيت باش ما تتشققش، وكذلك تنحتاجوا مقلاة فيها الزيت فاش غادي نقليو الرغيفه ديالنا، وكذلك داك العسل تنزيدوا له شويه نتاع ماء الزهر وتنردوه على نار هادنه. وبقاو معايا تتشوفوا الطريقه اللي غادي نلويو بها الرغيفه ديالتنا. بيان سور فحنايا بسطنا العجين على هذا الشكل هذا مستطيل، وتنبداو نغبروا ديك البودره نتاع اللوز ديالنا بهذه الطريقه هذه. من بعد تنبداو نلويوها على هذه الطريقه هذه حتى تنديروا ان غولو نتاع لاباط. وداك لو بور اللي بقات لتحتاني هو اللي تنجيبوه لتحت، كنحاولوا نبسطوها بيدينا بيان سور بهذه الطريقه. من بعد تنحاولوا اننا نبسطوها بالميدلاك ديالنا باش غادي نبداو عاد نقطعوها. فهاد الطريقه هذه تتجي سهله، وكذلك تتخرج لك واحد لا كونتيتي كبيره في ان سول غولو. ومن بعد بيان سور تندوزو حنا من بعد ما تنبداو نقليو الرغيفه ديالتنا تنخليوها حتى ترجع على اللون الذهبي بهذا الشكل هذا، وتنكونوا موجدين بيان سور العسل ديالنا اللي تنديروا معاها شويه نتاع ماء الزهر واللي تنخليوها حتى تتغلى مزيان، عاد تنبداو نطفيو فيها ديك الحلوه ديال ديك الرغيفه ديالتنا، وتنأكد انها خاصها تغلى مزيان باش ما تفزقناش الرغيفه ديالتنا. فمن بعد تنطفيو على ديك العسل وتنقدوها وتنحيدوها بهذه الطريقه هذه، وتنديروها في اناء واحد اخر. وبقاو معايا تشوفوا الشكل النهائي للرغيفه ديالتنا. فهذا هو الطبق النهائي نتاع الكحك ديالنا المحشو بالزبيب والتمر، وكذلك الرغيفه ديالتنا بعد ما وجدات زيناها بشويه نتاع الزنجلان محمر. وغنتقاسم معكم كذلك دوازدتا اللي وجدات الوالده ديالتي بمناسبه عيد الفطر. واخا حنا جالسين في الدار وما يجي عندنا حتى شي حد وما نمشيو عندنا حتى شي حد، ما فيها باس
نحسوا باننا حتى حنايا معيدين، والاجواء نتقاسموهم مع الافراد الاسره ديالتنا اللي كاينه في المنزل ديالنا. وتنتمنى لكم عيد مبارك سعيد، ويا ربي يهز علينا ربي هذا البلاء هذا ونجمعوه من جديد، وابيانتو ان شاء الله. وعيدكم